في منتصف شهر رجب من العام 12 هجريا، كان خالد بن الوليد رضي الله عنه يستعد لمغادرة مدينة عين التمر والتوجه من جديد إلى مدينة الحيرة، عندما تسلم رسالة عاجلة للغاية من شمال شبه الجزيرة العربية. فالأخبار التي أتت من مدينة دومة الجندل كانت خطيرة وتستدعي التدخل السريع. فعياض بن غنم قائد جيش المسلمين الثاني كان فشل في اختراق دفاعات الحصن بالمدينة، ولم يستطع متابعة المسيرة لشمال العراق كما كلفه أبو بكر الصديق رضي الله عنه. وكانت كل الدلائل تشير لتجمع عدد هائل من القبائل العربية لفك الحصار عن الحصن والقضاء على قوات المسلمين هناك. ولذلك أمر خالد رضي الله عنه الجميع بالتحرك فورا وتغيير الاتجاه إلى دومة الجندل. مدينة دومة الجندل كانت إحدى المدن الكبرى في شبه الجزيرة العربية، والتي اشتهرت بالأسواق الغنية، كما أنها كانت تعد مركزا للمواصلات ونقطة التقاء الطرق القادمة من أواسط شبه الجزيرة العربية والعراق والشام. ونظرا لتواجد جيوش المسلمين في العراق والشام، كانت لدومة الجندل أهمية كبرى تحتم السيطرة عليها حتى يأمن المسلمون الهجمات من الخلف. ولذلك عندما قرر أبو بكر الصديق رضي الله عنه إرسال المسلمين لضم العراق، قسم الجيش الإسلامي إلى جيشين، وأسند مهمة ضم مدينة الجندل إلى القائد المسلم عياض بن غنم، على أن يتابع بعدها مسيرته ويتقدم حتى يضم كل الأراضي شمال الحيرة، وينضم بعدها إلى جيش خالد بن الوليد القادم من جنوب العراق. وفعلا في الوقت الذي انطلق فيه خالد بن الوليد من اليمامة، كان عياض بن غنم في طريقه لمدينة دومة الجندل ومعه الجيش الثاني من المسلمين. ولكن عند وصوله للمدينة تفاجأ عندما وجدها مدينة محصنة ومحمية بعدد كبير من أفراد قبيلة بنو كلب، والتي كانت تقطن هذه المنطقة والطرف الشرقي من بلاد الشام. فقرر عياض فورا فرض الحصار عليها، وأمر بنشر القوات بامتداد الجهة الجنوبية للحصن. ولكن هذا التصرف كان يعد غير مقبول من وجهة النظر العسكرية، فهو بالفعل قد قام بقطع الطريق من جهة الجنوب، ولكن ظلت الطرق على الجهة الشمالية للحصن مفتوحة وغير محاصرة، وكان باستطاعة من في الحصن الخروج والتزود بالمؤن والطعام من خلال تلك الجهة. وحاول عياض والمسلمون كثيرا اختراق الحصن من الجنوب، ولكن دون جدوى بسبب قوة دفاعات الحصن. واقتصرت العمليات على رمايات النبالة من الطرفين والغارات من الحصن التي استطاع المسلمون صدها وطردها من المكان. فظل الوضع على ما هو عليه، وعياض يحاصر الحصن من الجنوب، والعرب بداخله يعرقلون تقدم الجيش إلى هدفه. استمر الوضع على ما هو عليه لمدة أسابيع، وشعر كلا الجانبين بالتعب والملل من جراء هذا الجمود. ولذلك دخل أحد رجال المسلمين، وكان يدعى الوليد بن عقبة، على القائد عياض بن غنم في يوم من الأيام، وأشار عليه أن يبعث برسالة إلى خالد بن الوليد لطلب المساعدة. فوافق عياض على طلب الوليد، وأرسل كما أشرنا رسالة إلى خالد بن الوليد رضي الله عنه يشرح فيها الموقف في دومة الجندل ويستنجد به. فلما وصلت الرسالة إلى خالد درس الموقف جيدا ولم يطيل التفكير بالأمر. فالموقف على الجهة العراقية كان مستقرا بشكل كبير، ولديه العديد من القادة الأكفاء الذين يستطيعون التعامل مع الفرس إذا ما فكروا في القيام بهجوم معاكس من العاصمة. وعلى الفور أرسل من مكانه رسالتين، الأولى كانت لقائده القعقاع بن عمرو في الحيرة ليطلب منه أن يجمع الكتائب ويقود الجبهة في غيابه. أما الرسالة الثانية فكانت لعياض بن غنم ليخبره بأنه في الطريق إليه. وترك بعدها حامية قوية في عين التمر، وبدأ المسير فورا إلى دومة الجندل على رأس جيش مكون من 6000 مقاتل. وصلت أنباء تحرك خالد بن الوليد إلى الحصن قبل وصوله بعدة أيام، فانتشر الذعر في المكان، فهم كان باستطاعتهم صد هجمات جيش عياض، ولكنهم لن يصمدوا إذا ما انضم إليه خالد. فسمعة خالد بن الوليد وانتصاراته المتتالية ضد العرب خلال حروب الردة وضد الفرس خلال فتح العراق كانت منتشرة في كل أرجاء شبه الجزيرة العربية، ولذلك بدأوا فورا في اتخاذ الإجراءات اللازمة لتأمين الحصن، وقاموا فورا بإرسال رسائل للعديد من القبائل المجاورة لطلب المساعدة. فاستجابت بالفعل تلك القبائل بحماس إلى الرسائل، وبدأ أفضل المقاتلين يتوافدون للمساعدة من بطون قبيلتي غسان وكلب. وبسبب امتلاء الحصن على آخره بالمقاتلين،
عسكر الكثيرون منهم خارج الأسوار، وأصبح موقف عياض بن غنم في غاية الخطورة، ودعا الله أن يأتي خالد بن الوليد سريعا للمكان. في ذلك الوقت بداخل الحصن كانت مهمة قيادة القبائل كلها تقع على زعيمين هما أقيدر بن عبد الملك والجودي بن ربيعة. وكان الرجل الأول هو الوحيد الذي سبق وأن تواجه مع خالد بن الوليد من قبل خلال العام 9 الهجري، عندما أرسله الرسول عليه الصلاة والسلام من تبوك إلى دومة الجندل لضم المدينة. فعاد خالد بن الوليد بأكيدر أسيرا إلى الرسول عليه الصلاة والسلام، والذي صالحه على الجزية وأخلى سبيله مقابل تمسكه بالعهد مع المسلمين. ولكن هذا الرجل نقض العهد الذي أقامه مع الرسول عليه الصلاة والسلام بعد وفاته. فلما علم أكيدر باقتراب خالد بن الوليد من المكان أصيب بالتوعك، ودعا زعماء القبائل التي أتت وأشار عليهم بإجراء معاهدات الصلح مع المسلمين والابتعاد عن القتال، وقال لهم أنه أعلم الناس بخالد وأنه لم يسبق وأن واجهه قوما سواء كان عددهم قليل أو كثير إلا وأن هزموا، فلا بد عليهم أن يتصالحوا معه. ولكن للأسف رفضت جميع القبائل طلبه وصمموا على قتال خالد بن الوليد والمسلمين، ففقد أكيدر أعصابه وأصابه الذعر، وخشى أن يواجه خالد بن الوليد بنفسه مرة أخرى. ولذلك في خلال إحدى الليالي تسلل من الحصن وانطلق فورا للرجوع إلى موطنه الأصلي بالقرب من عين التمر. ويبدو أنه قد اتخذ مسارا قريبا من المسار الذي اتخذه خالد بن الوليد، والذي علم بقرب أكيدر من مكانه. فقام خالد بن الوليد بإرسال عاصم بن عمرو التميمي على رأس كتيبة وأمره بإحضاره إليه. فاستطاعت تلك الكتيبة بالفعل اعتراض طريق أكيدر وأحضرته إلى خالد. فوقف هذا الرجل أمام خالد بن الوليد وقال له أنه خرج للترحيب به وحاول استمالته، ولكن الموقف أمام خالد كان واضحا ولا غبار عليه. فهذا الرجل الذي يقف أمامه قد نقض العهد الذي أقامه مع الرسول عليه الصلاة والسلام، وثار على الخليفة وقت حروب الردة، وقاوم المسلمين مع من في الحصن قبل وصوله إليه، والآن يكذب ويدعي أنه خرج ليرحب به. فأمر خالد بن الوليد بضرب عنق الرجل عقابا على جرائمه، ونفذ الأمر في الحال. فكانت هذه نهاية أكيدر بن عبد الملك سيد دومة الجندل. في اليوم التالي وصل خالد رضي الله عنه إلى دومة الجندل، وضم قوات عياض بن غنم إلى جيشه، واتفق معه على محاصرة الحصن من كل اتجاه، على أن يظل عياض ومن معه جنوب الحصن لإغلاق طريق شبه الجزيرة العربية، وسيتم توزيع جزء من القوات الأخرى شرق وغرب وشمال الحصن لغلق كافة الطرق إلى العراق والشام. واحتفظ خالد بن الوليد بباقي الجيش كخط احتياط قوي، فهو كان يعلم أن الحصن من أقوى الحصون بالمنطقة، والهجوم عليه سيكلف المسلمون ثمنا غاليا، ولذلك أراد محاصرته من جميع الجهات حتى يمل من بداخله ويجبرهم على الخروج لمقاتلته، فعندئذ يستطيع الهجوم بضراوة ويقضي عليهم جميعا، فتصبح بذلك دفاعات الحصن ضعيفة ويتمكن من السيطرة عليه. ولذلك أمر أن يقف خط الاحتياط من الجيش مختبئا في موقع يسمح له برؤية الصفوف الأمامية ومن في الحصن جيدا. في تلك الأثناء كانت القوات المجتمعة بالحصن أصبحت تحت سيطرة الجودي بن ربيعة، فانتظر هذا الرجل أن يقوم المسلمون بالهجوم عليهم حتى ينهال عليهم بالسهام، ولكن ظل المسلمون في مكانهم اتباعا لأوامر خالد بن الوليد. فمر الوقت ونفذ صبر الجودي وقرر أن يبدأ الهجوم بنفسه، ولذلك أمر بتقسيم القوات إلى نصفين. النصف الأول سيتجه ويهاجم جيش عياض بن غنم المتمركز جنوب الحصن، والنصف الثاني مكون من قبيلته تحت قيادته، وسيتجه فورا ويهاجمون جيش المسلمين المتمركز في الشمال. وبعد انتظام الجميع أمر فورا بانطلاق كل نصف نحو هدفه. التحمت المجموعة الأولى أولا مع قوات عياض بن غنم جنوب الحصن، وكانوا في غاية التصميم على تحقيق الانتصار والقضاء عليهم، واعتقدوا أن عزيمة هذا الجزء من الجيش ستكون منخفضة لفشلها في اقتحام الحصن لعدة شهور، ولكنهم فوجئوا بهجوم معاكس عنيف للغاية من المسلمين، فسقط العديد من القتلى في ميدان القتال، وبدأ من تبقى من العرب في الانسحاب فورا نحو الحصن من جديد، وأغلقوا الأبواب للاحتماء به. وفي نفس الوقت
كانت المجموعة الأخرى والتي كانت أكثر عددا تتقدم نحو جيش خالد بن الوليد على شمال الحصن. وكان خالد في ذلك الوقت قد نشر الجيش بترتيب القتال على مسافة من الحصن وظل ثابتا في مكانه، فانتظر الجودي في مكانه على أمل هجوم المسلمين عليه. ولكنه عندما رأى الجميع لا يتحرك من مكانه اعتقد أن الجيش الإسلامي قد ذعر من عدد القوات العربية، ولذلك تجرأ أكثر وأمر الجميع بالانطلاق فورا نحو المسلمين والاشتباك معهم. انطلقت القوات العربية بسرعة كبيرة نحو جيش المسلمين، واقتربت القوات كثيرا من بعض، وتصور الجودي أن بإمكانه القضاء على المسلمين سريعا في هذا المكان. ولكن بمجرد اقترابه هجم خالد بن الوليد والمسلمون بشكل مفاجئ على القبائل العربية بمنتهى العنف والسرعة، وانطلق الصف الاحتياطي من الجيش من كل مكان وانضم للأجنحة والقلب، ولم تدري القبائل العربية ما الذي حدث، فتساقطت أعداد كبيرة للغاية جراء ذلك الهجوم الشرس، وانهارت قواتهم سريعا، فتم أسر الجودي والمئات من أبناء قبيلته. فبدأت الفلول الباقية تفر سريعا في فوضى وعدم نظام نحو الحصن للاحتماء به، ولكن كان جيش المسلمين أمامهم وخلفهم في كل مكان. فلما شاهد العرب بداخل الحصن جمعا غفيرا يتجه إليهم أمروا فورا بإغلاق الأبواب في وجه زملائهم، فتعالت الصيحات على الأبواب، وهجم المسلمون على أبناء قبيلة وديعة خارج الحصن وقتلوا منهم الكثير واستطاعوا أسر المئات. فتذكر الجميع مقولة أكيدر عن خالد بن الوليد وأدركوا صواب رأيه، ولكن بعد فوات الأوان. وكان المسلمون على وشك القضاء على الجميع لولا صياح عاصم بن عمرو التميمي وطلبه من أبناء قبيلة تميم أن يتركوا أفراد قبيلة بنو كلب لسابق تحالفهم معا في أيام الجاهلية. فكانت وصية عاصم بن عمرو التميمي السبب في نجاة بنو كلب في ذلك اليوم. بعد هدوء الأوضاع قام خالد بتحريك القوات بالقرب من الحصن حتى يرى الجميع أنهم محاصرين من جميع الاتجاهات، وطلب من الحامية أن تستسلم، وأعطاهم الفرصة لعقد الصلح مع المسلمين والخروج بأمان. ولكن الحامية رفضت هذا الطلب، فأمر خالد بإحضار الجودي وباقي الأسرى من قبيلته، وأمر بضرب عنقهم على مرأى من الجميع، ولم يترك سوى أبناء قبيلة بنو كلب الذين أجارهم عاصم بن عمرو التميمي. وكان يأمل أن تضعف الروحة المعنوية لدى المدافعين عن الحصن بعد ذلك فيضطروا للاستسلام، ولكن هذا الأمر جعل الجميع بداخل الحصن أكثر تصميما على القتال لآخر نفس لديهم. فأمر خالد الجميع بالهجوم العنيف على باب الحصن، وانطلق المسلمون بشراسة يحاولون هدم الباب حتى اقتلعوه من مكانه، ودخلوا الحصن في سرعة شديدة والتحموا مع من بداخله وقتلوا منهم الكثير. وما هي إلا لحظات حتى كان كل من بداخل الحصن قد وقع في الأسر، فتمت السيطرة عليه بنجاح. وكان ذلك في اليوم 24 من شهر رجب في العام 12 هجريا. بعد استقرار الأوضاع أرسل خالد جزء من الجيش نحو العراق من جديد، وأقام هو بدومة الجندل لعدة أيام لتصريف الأمور. وبعد انتهائه عقد العزم أن يعود سريعا إلى الحيرة ويتقدم بعدها نحو العاصمة الفارسية أخيرا، بعد أن استطاع تنفيذ مهمة عياض بن غنم بنجاح. فانطلق مع الجيش الذي أتى به، وأخذ معه عياض وجيش المسلمين الثاني، وبدأوا في طريق العودة للحيرة. ولكنه لم يكن يعلم أن الموقف في العراق قد تغير إلى حد ما، فالجيش الفارسي كان في طريقه للحرب مع المسلمين من جديد. خلونا نكمل المرة الجاية إن شاء الله، بس خلوني أقول لكم إن الفيديوهات دي بتاخد وقت ومجهود كبير جدا عشان أنفذهم، فلو عجبك الفيديو ده ياريت تنزل تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد بعمله. أشوفكم المرة الجاية على خير إن شاء الله.